تعال تعال، هلا، تعال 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 تعال، حياك، هلا بالطيب. شلون صحتك؟ هلا حبيبي. السؤال رحمة على ابوك. ها مال المفوضين مال الانتخابات مال يوم واحد. شبيها؟ شو قد يعطوها؟ ما طاك اياها؟ شو قد يعطوها؟ راح تجي الانتخابات الثانية ما موطيها. ايش قد تطلب؟ 250. 250 يعني هيك بفد نمونه 250 ما طاك اياها لحد والله العظيم لحد هسه ما موطيها. ليش؟ والله سلم ليش؟ رحت راجعت؟ اي ما نراجع، يقول موصلين بالمصارف وبعد مصارف ما موزعينها. ليش المصارف ما يعطون؟ عندهم فلوس خطيه؟ ما عندهم، الحكومة ما عندها. الحكومة ما عندها. اي لجل المواطن ما عندها، بس لهم عندهم. ايه بيناتهم البوق والسلب ايش تشتغل؟ انا اشتغل الحمد لله والشكر، الله رازقني. ايش تشتغل؟ حلاق. حلاق. إيه. ربي يرزقك. الله وادي. ربي يرزقك. الله يسلمك. ان شاء الله بكره الله يبارك عليكم ويعطيكم 250. شو اكيد؟ شو اقول يطوي يوم واحد. عمرنا يخلص. من 7 الصبح ل 10 بالليل. والله هاي مال المدارس مال المفوضية. يلا رحم الله والديك. حياك الله. الله يسلمك. هلا بالحبيب، هلا بالحبيب. من المفوضية لحد هسه ما مطيها للناس، شنو الفيلم ما تعرف، وليش ما يوصلوها للناس، وليش ما يعطوها للناس، هم نعرفهم ندري شنو الموضوع.